تعلمني كيف أبكي أمام الأشجار والعصافير خارجا في العلن. كان عليها أن تعلمني أيضا كيف ألوح بيدي بدلا من أن أكتب بها. كان عليها أن تعلمني الدموع قبل اللغة. هذه الليلة كتفا على كتف تولد قصيدة، كتفا على كتف ينزلق عالم. المشهد شوه رائحة المكان وصار يعج بالموتى. هذه الليلة أستطيع أن أضحك الضحكة التي لم أردها يوما، الضحكة التي حشوتها في أضلعي. هذه الليلة أستطيع أن أصفع الشعر بملء صوتي، أترك الأمكنة كلها وكل شيء آخر لم يكن يوما لي. لنا حب أطول من أن نعبر، ولنا ضباب يجيء الموج ويمحي دعسات أقدامنا كما لو أننا لم نكن. تصل الأغاني إلينا بجناحين متعبين، نتركها تقول ما لديها ونعيش كما لو أننا ننتقم من هذه الحياة.